اهلا بيكم، وحشتوني جدا. الشتاء جاي طبعا، وفي كل الخير في كل انواع الخضار اللي احنا ممكن نخللها، ويبقى عندنا كده جنب الاكل مخلل جميل جدا وطعمه حلو قوي. هنتعلم مع بعض النهارده ازاي نعمل المخلل الجميل ده وبلونه التحفه خالص ده. يلا بينا. بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت ما تنسينيش بالاشتراك والاعجاب بالفيديو، وتفعلي زر الجرس جميع الاشعارات عشان توصلك جميع فيديوهاتنا الجديدة. يلا نبدأ بسم الله ونشوف عملنا المخلل بتاعنا الجميل ده ازاي. شايفين كده زي ما احنا مقدمين قدامكم كده. احنا منضفة كل الخضار. ده بصل صغير ابيض، وده خضار مشكل على بعضه، خيار مقطع وجزر مقطع وفلفل زي ما احنا شايفين كده ولفت. كل الخضار ده موجود دلوقتي في الشتاء. وده قرنبيط طبعا، ده سيد الشتاء. بتقطعيه او الزهرة بتقطعيه صغير كده، زهرات صغننة كده. هنشوف هنعمله ايه دلوقتي بقى مع بعض. طبعا القرنبيط مش بيتسلق ولا البصل كمان بيتسلق، احنا بس بنعمل لهم محلول نقع، مية مغلية، وبننزل كده على القرنبيط لحد ما نغطسه في المية المغلية بالشكل ده. البصل نفسه كمان بننزل عليه بالمية المغلية بالشكل ده. بس البصل هنعمله محلول نقع دلوقتي. دي نص كوباية من الخل الأبيض، الخل العادي بتاعنا، وهنحط عليه شوية من خل العنب. جربيه وهتدعيلي بإذن الله في المخلل. وشوية من خل التفاح بالشكل ده كده، لونه حلو قوي. هننزل بيه على البصل ونسيبه شوية بقى كده في المحلول بتاعه ده عقبال ما نخلص باقي المخلل. تمام. هنجيب بقى نعمل المحلول بتاع المخلل. معايا هنا ميه مغليه من قبل كده ومتبرده جدا خالص، يعني ما مش دافيه حتى، لا هي بارده جدا، بس كنا غاليينها من قبل كده. كل كوبايه هتاخد معاكي معلقه ملح. تمام. كده حطينا الملح، هندوبه كويس قوي. وكان في معلقه سكر بس ما اتصورتش، معلش. هقلب الملح لحد ما يدوب خالص. بعد كده هحط معلقه من البابريكا، البابريكا الحلوه، ومعلقه من الكركم. وقلبي تاني. طبعا زي ما احنا شايفين كده اللون ولا اجمل. هحط شوية من خل التفاح وشوية من خل العنب. الحاجات دي كلها مواد حافظة طبيعية بتحطيها في المخلل بتاعك عشان يفضل بيقرش لحد اخر قطعة فيه. وقلب كويس. وفي ليمون كمان هنحطه. اهو ربع كوباية ليمون معصور حطيناها. هبدأ بقى اجيب برطماني اللي انا هحط فيه يكون مغسول ومتعقم وناشف قوي، وابدأ انزل بالمخلل بتاعي بالتبادل بقى. اخد من المخلل المشكل ده، اخد من القرنبيط، اخد من البصل.
بصفاية كده اخد من القرنبيط اصفي ميته كده. احلى حاجة اما تعملي حاجتك في البيت ضامنة نظافتها وضامنة المكونات اللي انت حطيتيها فيها انها كلها طبيعية ونظيفة وانت منضفاها، وحاجة انت عاملاها في البيت هتبقى حلوة جدا وطعمها حلو. هاخد بقى ايه كام بصلاية كده احطهم على الوش. هو البصل كبير شوية بس ممكن تعمليه اصغر من كده، بس ده برضو كان جميل واستوى وكان زي الفل. كده البرطمان بتاعي تمام، شايفين الوانه تحفة ازاي؟ هو شكله اصلا هو ني لوحده يفتح النفس. هنزل بقى بالمحلول بتاع اللي انا عملته دوت، اللي كان مية وملح، كل كوباية ليها معلقة ملح ومعلقة سكر على المحلول كله، معلقة واحدة سكر ومعلقة بابريكا ومعلقة كركم وشوية من خل التفاح وشوية من خل العنب وليمون. خلاص كده خلصتي وحطيتي المية بتاعتك على المخلل، غطيه بقى اسبوع واحد وكلي منه احلى مخلل هتدوقيه في حياتك، وجربيه وهتدعيلي ان شاء الله. شايفين حتى شكله والوانه جميلة ازاي، والمحلول بتاعه حلو قوي، هيديكي لون جميل جدا للمخلل. هنا بقى خلصنا كل المخلل اللي كان معانا، وده برطمان عملته كده ميكس القرنبيط والبصل زي ما احنا شايفينه كده. في نهاية الفيديو بتمنى يكون الوصفة النهاردة عجبتكم. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة. يا ريت بقى ما تنسونيش باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس للكل عشان توصلك جميع اشعارات فيديوهاتنا الجديدة. باي باي.